يا متابعين السعادة اني دائما استشيركم وما خاب من استشار، ما مثل اخواني. صحيح. مثل اخواني دائما استشيرهم، لو اشتري لي تيس استشيرهم. انا ادور لي سيارة فارهه، ولكن محتار بين جيب اللكسس وبين الجي كلاس. انا سواقتي عفشه، المطب ذا ما اعترف به، قربه قدق ما فيه، وابغى السيارة العملية. انا ابغاكم تعلموني في ال comment، وانا والله اني صادق، انا راصد لها مبلغ مع ان اسعارها حول بعض، فرقها 250 الف. ان كان ان الجي كلاس كشعبيه وكحضور في الشارع افضل، علموني. انا والله العظيم اني بمشي على ال comment اللي بشوفه اغلب، او اللكسس اللي انا اعتبره هايلوكس. هايلوكس بر بحر جبل اي شيء. توجيه خير علي من زمان، ولا انسى مواقيفكم ولا انسى جمايلكم. جانا مدير الفندق الله يوفقه ويعطيه العافية، اهلا وسهلا. وقال يا ابو حور احنا درينا انك موجود في الفندق، ولازم نحن نرقيك لمكان اطيب من مكانك. قلت بيض الله وجهك. ابشر ابشر. توكلنا على الله. ابشر تفضل. يا الربع ما درى اني ماشيين على السلوك، يحسبني high class. ما درى اني كنت انشف بالمنشفه اللي مرسوم فيها رجلين، تعرف المنشفه اللي فيها رجلين هذا؟ كنت انشف بها، ما ادري وش هي منشفته. هو انا اقول ايش بلاها قاسية، ايش بلاها جافة كذا. توكلنا على الله. تفضل. مطله. نعم. على الاعمار. اكيد. يا بعد راسي بيض الله وجهه. توكلنا على الله، ودكم تشوفون المكان الجديد. يلا امشي حافي عايدي. عادي. خلني اطيب. تفضل. يلا توكلنا على الله. معك ما معي كرت؟ ما فيش مشكلة. تفضل. عندك كرت؟ عندك. ابيض الله وجهك يا كحيلان، ادري بين هو ودينا ابيض الوجه. اهلا ما وسهلا. شاء تفضل. الله تفضل. تبارك الله. premium suite boulevard view مع اطلالة على برج خليفة، من السويتات الكبار اللي هون. اهلا وسهلا فيك، شرفتنا. بيض الله وجهك، والله اني كنت في الديرة ماني ارقد الا في ظهر القلاع. ولو حي الله، اهلا وسهلا. الله يسعدك. ما شاء الله تبارك الله، تطور ابو حور، ما يرقد الا في ال suite ال VIP. هلا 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 هلا. ما شاء الله تبارك الله. Yes ما شاء الله ما شاء الله، يعني يا فلا انا. تفضل، مطرحك ومكانك، حي الله. يا بعد راسي. الله يحفظك. هذه الاطلالة اللي على كيف ما شاء الله. هم بغيت تناظر في دبي كلها الامر عندك، هم بغيت تناظر في برج خليفة فاحتزم وارقص نوم. الله الله يا ابو حور، تطور الحين بعد الشاصات والارباع، تبي تركب جي كلاس ولا لكزس، ما تقدر تستغني عن الشاص. اوه She got me going psycho. She got me going down, down, down. Got me living on tightrope. She got me going down, down, down. والله ما ردها بخاطرك، ابشر والله بس سعد بناخذ اثنين، وابليس ملعون والامور خفيفة لطيفة والدنيا كلها اخذ وعطا. اما غير من امس عند الورود ووصلت سيارتنا. يا هلا يا هلا يا مرحبا، لا زهمته جاك عجلان انا اشهد. aquí. Dime quién lo puede revivir. Hay un hombre moribundo aquí. Dime quién lo puede revivir. هذا ال GBR لي فيه ذكريات يا لبا، لكن ذيك الايام ذكرياتي كلها ما كان حد يعرفني. اللي عيونه طيبه يحمد الله ويشكره. انا البس يوميا عدسات يوميا، يعني في الشهر استهلك 60 عدسه، واذا طولت في عيني احس مثل الخشب في عيوني. شوف، يعني اذا كان عيونك طيبه ونظرك 6/6 قول الحمد لله وحافظ عليها. تدرون وش مشكلتي؟ مشكلتي شيء واحد، انه كان عندي الضغط في العين زايد. من ايش؟ كنت اشتغل على قلاب من زمان واخلي الدريشة مفتوحة والهواء يضرب عيوني وامشي وادعس. الجسم ذا ما هو لك، ما لك فيه الا الروح بس، ومحاسب عليه بعد. رحت ذا الحين واني اخذ لي بكره بعد بكره بتجيني العدسات. رحت اخذ محلول وعلب. قل الحمد لله على نعمة النظر. ما علينا، لكن المكان ذا انا قد جيته زمان وما معي ريال، اقسم بالله ما معي ريال، اني اطرد الكلب واربط محله. اقسم بالله اني ابغى يخلوني بس اصور في مطعم ولا في مقهى معروف، المنتف معروف حتى من نظرته على طول برا. ويوم زادت الدراهم كان في ذيك الايام وناسه، اي والله العظيم، تزيد الدراهم تروح الوناسه وتبدا الاشغال والكوارث والمشاكل. انت عندك 10,000 حاجتك 50,000، عندك 50,000 حاجتك 200,000، عندك 200,000 حاجتك 2 مليون. هذه الحياة ما تصفى إلا لخالقها، خلق الإنسان في كبد. خذ الكلام مني، للفقر لذات مثل لذات الغنى. الله اكبر، اذا الموقف الطيب اشهد معي ودي مع احد. فيني ميزه، الشيء اللي في راسي والله اني اسويه، وابيع ساعتي ولا ابيع ثوبي اسويه، يعني اسويه كيف ما ادري. دخل في راسي ذيك الايام، دخل في راسي اروح اخذ لي عمره، اروح اخذ لي عمره، ما اذكر الا وانا في ظهر الباص. كانت التذكره 98 ريال. يلا وادق على امي من الكابينه يوم ما انا في مكه، ما ترد علي تدري. الله يجعل لك، يحسبوني اروح اتمشى، ما ادري اني اروح اخذ لي عمره. ولقيت شايب مره والله عند الباصات واخذه معي، اثاريه تعبان نفسيا. يوم قلني في مكه قال والله انت تاخذني معك. انا ودي، قال خذني معك اي مكان. محمد تورطيني يا ابو شنب في انفسنا، نزيد نتورط فيك. قل لا اله الا الله، فكنا شرك. يقعد معي لين عودت لبها. اي والله، والله ما ادري هو حي، ان كان حي الله يعطيه العافيه، ميت. اللي بوصله لكم من المعادله واحده، الغني يصيح والفقير يصيح والمرأة تصيح والرجال يصيح والفقير يصيح والكبير يصيح والصغير يصيح والعزب يصيح والمتزوج يصيح والمتوظف يصيح والعاطل يصيح واللي برا يصيح، كل العالم كلها تصيح. اي والله اللي مرحبا مرحبا والله ومسهلا. والله ما ادري من اللي شغل الاغنيه. بسم الله توكلت على الله، والله انظني معي عفاريت في السياره. ها صبحكم الله بالخير، ونسيت اصبح عليكم. Yo sé que a ti te gusta la noche por demás. ايش انت تقول؟ Sé que al fin تعقب عقب وانا ابو محمد، ايش يقول الهلامي؟ استشيركم، ابيكم تعطوني العلم والخبر. هو انا ارجع البث التوك توك، مع ان التوك توك يبغى له واحد يموت في الجلسه ويكره الوقفه 24 ساعه وهو قاعد. وبعدين اشوف الواحد اللي يبث، اشوف كذا ويبث ويناظر في الكومنتات كانه دلخ. ما هو انا ارجع ابث تيك توك، مع اني دخلته فتره وجلدت، والله جلدت ناس. ابغيكم تعطوني رايكم، هو انا ارجع ابث تيك توك ولا لا؟ وفي نفس الوقت تعطوني رايكم، هل اخذ لكزس ولا G Class؟ ناس قالوا اللكزس ما شاء الله عليه حمار كد وبطنه ظهر، وال G Class صياناته وسواقتك يا ابو حور ما تصلح. والله اني ما عاد دريت هو انا اخذ ذا ولا اخذ ذا، مع اني شفت اراء كثير ما عاد دريت هو انا مع اهل اليمين ولا مع اهل الشمال، مع اهل اللكزس ولا مع اهل المرسيدس. الله يفرجها من هذه الاختيارات اللي ما درينا وين. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، وعقبال مليون سنة وانت في عافية. كل عام وانت بخير، وانت مستثنى وغير، وعقبال التوفيق ونشوفك أغنى مليونير. سنة حلوة يا جميل، يا خطير ومستحيل، هذا في حقك قليل يا ابو راس مستطيل.